ابونا راح من اجل الحسين، والله الشيعي قتلوه، زين شلون ما اخدم الحسين؟ الحسين اخدمه بروحي. هسه عايفه بيتك وعايفه جوز عندك جهال واولاد واحفاد. الحمد لله والشكر، ذولا ولدي الله كلهم وياك؟ يحفظ كلهم. يا يمه. فدوى قلبك هو وبيت يعني حماية. البيت مسدود هسه. اي والله مسدود، اخدمه بروحي وعلى راس الحسين ابو عبد الله، لو شو نسوي ما نجازيه. شلون بعد ما نخدم محمد الحسين؟ شلون ما نخدمه؟ هو ابونا، هو اخونا، هو هنا. يوميا ما بي اقوم، من يجي الموكب كل الحيل الله ينطيني اياه. احمده واشكره رب العالمين، وما نام الليل والله. متربايين ونعرف الاصول وابهاتنا الشيوخ، ونعرف الخدمة ونعرف شلون نتكلم ونعرف، الحمد لله والشكر. خلقنا وكبرنا وندحج على الله وعليهم وعلى بيت الله وعلى الحسين ابو عبد الله العباس الحسين. هاي الايد اللي تطبخ وتسوي. ايه. أنا الله أبوس. يسلمك عيوني، يعطيك الصحة والعافية. والله الله شاهد. انت بهذا العمر بدك تخدمين هاي. اي والله نخدمهم وبعيوننا ويرحمهم برحمته. من جاي؟ جهاد بس انا وحيدي والله. ساد الباب وجاي. اي والله يام بيتنا هنايا بدول عينك والله خاله هاي هي من زمان، من اول ما صرنا بعدنا هالقدوتني والله هالقدوتني لما هسه لحد الان. والله بيوم اللي يشيل الموكب عبالك بيت مفلول والله العظيم. والله وليده هاي صار ساعتين اخبز عباك النجانه تفور، الله شاهد، اخبز وترجع لي ورا النجانه مليانة، نحمده ونشكر رب العالمين. والله لو اخسر 10 ملايين واقول ما صارفه. راحوا محرومين ما حصلوا كل شيء غير غير الحق. اي والله، اي والله الحق. كلهم ويانا، كلهم ويانا، احفادي وولدي، الحمد لله والشكر. عيوني انت.